Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biyad Mustafa. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va 10 exercices sur le produit scalaire. D'accord? Donc, غادي نبدا معكم على بركة الله بالنسبة l'exercice 1. غادي نفترض انا نعطي ديريكتومون لي دوني ونبداو نعطي لي ريبونس يا شاك فوا نجاوبو على لي ريبونس، يعني عوض نعطي ليكزارسيس يا ابخي نديرو لا ريبونس انا نعطي لي دوني سيبوزون مثلا ا les coordonnées ديال 1 1 d'accord وعندنا B les coordonnées ديال 2 plus racine 3 racine 3 وعندنا C par exemple les coordonnées ديال 6 moins 4 d'accord très bien. Bon, la question l'oula calculer AB on calcule AB les données هنا قال لي calculer AB donc كيفاش غندير الكالكول ديال AB داكوغ. هنايا كاين عندنا بزاف ديال لي ميثود، سواء انك تمشي تقلب على لي كوردوني ديال ا بي ابخي تستنتج لا نورم ديال ا بي، او بيان ا بي ديريكتومون وتجاوب. نقدروا نمشيو نحسبوا لي كوردوني ديال ا بي. لي كوردوني ديال ا بي ممكن حنا كيف قلت راه تيبقى لنا جوج شوار، انا ممكن ندير كومسا غاسين كومسا وندير هاك اكس بي موان اكس ا au carré plus YB moins YA le tout au carré. Ou bien كنمشي نقدر نلقى لي كوردوني ديال ا بي نفترضوا عندنا اكس ايكغيك، ابخي نقدر نستنتج ان ا بي شنو تساوي هي الغاسين ديال اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري. اذا طريقه اخرى هي تقريبا راه هي نفسها. دونك هنا شنو غندير؟ غنمشي نعوض اكس بي هو لابسيس ديال بي هو هذا، دونك كنمشي نعوض 2 بلس راسين 3 موان اكس ا فين اكس ا هي 1، دونك عندنا عدد بلا ما نديرو اخواس او كاري بلس ايكغيك بي فين ايكغيك بي هي راسين 3 موان ايكغيك ا شحال هي 1 تو او كاري. غادي نحسب هادشي اللي كاين لداخل، بعدا نقدر نسامبليفي هادشي اللي كاين عندنا 3 تايم، دونك نقدر نسامبليفي 2 مع موان 1 شنو تولي عندي؟ تولي عندي 1 بلس راسين 3 لو تو او كاري بلس هنا ايدونتيتي روماركابل، هنا لي بارونتيز سون بريسيزي بار بلس، نقدروا نديرو ديفلوبمون بلا ما نديرو لي بارونتيز. دونك شنو تولي عندي؟ راسين 3 او كاري هي شحال؟ هي 3، هادي راه ايدونتيتي روماركابل، موان 2 فوا راسين 3 فوا هي موان 2 راسين 3 بلس 1 او كاري راه هي 1 داكوغ. غادي نحاول نكمل هنا ندير ديفلوبمون دو ميم فاصون، هادي ايدونتيتي روماركابل تكون 1 او كاري سي 1 بلس 2 فوا 1 فوا راسين 3 سي 2 راسين 3 بلس راسين 3 au carré c'est 3 plus 3 et 1 c'est 4 moins 2 racine 3. بعد هادي تمشي مع هادي شنو يبقى لي انا à l'intérieur 4 plus 3 c'est 7 و 1 دونك عندنا هنايا فوالا 1 plus 3 plus 4 c'est 8 فوالا. هاد راسين 8 نقدروا نخلوه كوم سا. الا بغينا نديرو لها لا سامبليفيكاسيون راه إلي تري سامبل، هاد راسين 8 نقدروا نكتبوها هي راسين 4 فوا راسين 2 هي 2 راسين 2 اللي جا كتب هادي سي بون، اللي وقف هنا راه تعتبر داكشي صحيح. تري بيان. غادي نمشيو نفترضوا مثلا طلبوا مني نلقى اسي اون كالكول اسي. هنا درت هاد الطريقه هادي، هنا نحاول ندير هاد الطريقه اللي هضرت عليها قبل قليل. غادي نمشي نلقى الفيكتور اسي اللي هي شناهي؟ كندير اكس سي موان اكس ا ايكغيك سي موان ايكغيك ا. ملي تنبغيو نلقاو لي كوردوني ديال واحد الفيكتور ديما كنبدا بهاد ليكستريميتي اكس سي ناقص اكس ا. الا قلبنا درنا اكس ا موان اكس ا خطا، ما كنبداوش لوريجين، كنبداو ديما بهاد النقطه هادي اللي كاينه اكس سي موان اكس ا و دو ميم فاصون هنا ايكغيك سي موان ايكغيك ا. غنعوضو اكس سي شحال تتساوي؟ ها هما اكس سي هي 6 موان اكس ا شحال تتساوي؟ اكس ا سي 1 ايكغيك سي شحال؟ سي موان 4 موان ايكغيك ا شحال؟ سي 1. دونك هنايا AC فيكتور AC شنو تساوي 6 موان 1 سي 5 et موان 4 موان 1 سي موان 5. دابا نستنتجو AC et donc لا ديستونس AC شنو تساوي في هاد الحالة؟ نشد هاد 5 au carré بلس هاد موان 5 au carré، موان 5 كندير اونتر بارونتيز ضروري. غنحسبو هنايا، هنا عطينا 25 هنا ايضا 25
غتولي عندي راسين 50 وراسين 50 نقدروا نخلوها كومسا نقدروا نسامبليفيو راسين 50 راهي راسين 25 fois racine 2 et c'est exactement 5 racine 2. D'accord? Très bien. Après, نفترضوا maintenant في question 2 قال لي on calcule ou bien calculer produit scalaire AB fois AC. تيكون عندنا برودوي ديال دو فيكتور هنا تنهضروا على برودوي سكالير. برودوي سكالير كيفاش تنحسبوه؟ ملي تيكون عندنا لي كوردوني ديال ا بي و ا سي كاين عندنا دو ميثود، سوا كنستعملو غير لي كوردوني ديال هاد لي دو فيكتور، لابسيس ديال هادي في لابسيس ديال هادي بلوس لوردوني ديال هادي بلوس فوا لوردوني ديال هادي صافي معنا سالين. اولا نقدروا نستعملو قاعده اخرى. انا نذكركم باش الامور تكون تري كلير. الى عندنا دو فيكتور كوم سا U scalaire V. Il a les coordonnées de U, maintenant X, Y. Ou les coordonnées de V, عندنا X', Y'. شنو تنديرو إلا بغينا نحسبو برودوي سكالير؟ إلا بغينا نحسبوه غير من لي كوردوني كنشد لابسيس ديال هادي في لابسيس ديال يعني هاد X فوا هاد X', بلوس كناخد لوردوني ديال U فوا لوردوني ديال V. دونك Y فوا Y'. Et c'est terminé. كاين عندنا طريقه اخرى هو انه البرودوي سكالير ديال او فوا في نقدروا نحسبوه بطريقه اخرى. كندير لا نورم ديال او. شنو لا نورم ديال او؟ هو الطول ديال هذا الفيكتور او، يعني بحال ما تكون كانت عندنا لا نورم ديال الفيكتور ا بي راه تنهضر على لا ديسونس ا بي. لا نورم ديال الفيكتور مثلا دي سي تنهضر على لا ديسونس دي سي. حنا لا ديسونس نعرفوا نحسبوها سي بون. بصفه عامه لا نورم شي ملي تيكون عندنا مثلا او لي كوردوني ديالها ا بي، لا نورم ديال او وهذه قاعده تحفظوها راه هي الغاسين ديال ا او كاري بلس بي او كاري. دونك هادو تحفظوا هادو قواعد يتحفظوا ميم شفتهم حتى في السانكيام اني. لا نورم ديال او فوا لا نورم ديال في فوا الكوسينوس ديال هذيك لونغل اللي بين او و في اللي هي واحد لونغل اورينتي. دونك هادي تحفظ هاد القاعده الله يرضي عليك شفتوها في السانكيام اني. هاد القاعده يلاه شفتوها هاد السنه هادي. داكوغ. دونك حنا عندنا لو شوا اما نستعمل هادي ولا هادي. حنا لا نورم ديال ا بي عندنا لا ديستونس ا بي ديجا لقيناها وعندنا لا ديستونس ا سي. بالنسبه لونغل مازال ما عندناش. فوالا دونك هنا سي ميو شنو نديرو؟ لونغل ما تنعرفش لونغل بين ا بي و ا سي دونك سي ميو نخدمو بلي كوردوني ديال ا بي و ا سي. داكوغ. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ اون بالنسبه فوالا ديجا جو كخوا لقينا لي كوردوني ديال AC. AC عندنا لي كوردوني ديالها هي فين هي. دونك AC لي كوردوني ديالها هي 5 موان 5 و لي كوردوني ديال AB مازال ما لقيناهمش. انا نحسبهم ديريكتومون. غادي ناخد هذا ناقص هذا غتولي هي راسين 3 بلس 1 ou bien 1 plus racine 3. دونك ا سي قلناها هي فين كتبناها ديجا حسبناها و ا بي مازال ما حسبناهاش. يلا لقينا لابسيس لوردوني دو ميم فاصون نشدو راسين 3 موان 1 تكون هي راسين 3 موان 1. دابا نحسبو البرودوي سكالير. شنو نجي نكتب؟ ا سي بيان ا بي سكالير ا سي كنشد لابسيس ديال هادي في لابسيس ديال بمعنى هاد لو 5 و بيان هادي نضربها في هاد لو 5 يعني 1 بلس راسين 3 فوا 5 الضرب راه تبادل نقدروا هاد 5 نبداو بها هي الاولى بلوس دو ميم فاصون عاوتاني ا بي هادشي اللي عندنا مضروب في موان 5 يعني راسين 3 موان 1 مضروبه في موان 5. غنحسبو 5 فوا 1 هي 5 5 فوا راسين 3 6 5 راسين 3 بلوس موان 5 فوا راسين 3 6 موان 5 راسين 3 مع البلوس تولي موان. دونك ندير موان 5 racine 3 et moins 5 fois moins 1 c'est plus 5. هذه غادي تمشي معليش تبقى ليا 10. دونك on a terminé. لقينا برودوي سكالير شحال تيساوي. دونك راه تيساوي 10. فوالا بارفوا عاوتاني مورا هاد لي كيسيون تقدر تجينا شي كيسيون وحده اخرى نسميها مثلا شنو كيسيون ديجا درنا كيسيون 2 نسميها كيسيون 3 تيقول لي مثلا حسب ليا كالكولي cosinus on calcule cos ديال AB AC.
يقدر يدير لنا خط هنا الفوق، يقدر يدير لنا غير الشابو هنايا. دونك هنا تنهضروا على واحد لونغل اللي هي اورينتي. ملي تنبغي نحسب الكوسينوس ديال هادي، الله يرضي عليكم عندنا قاعده، الكوسينوس ديال لونغل اللي هي كومبري اونتر ا بي و ا سي هي شناهي؟ نحفظ هاد القاعده، هو البرودوي سكالير ديال ا بي فوا ا سي، علاش؟ على لا نورم ديال ا بي اللي هو ا بي فوا لا نورم ديال ا سي اللي هو ا سي. وهاد القاعده في الحقيقه من جبناها، راه الا ضربنا هذا في هذا وهذا في هذا نرجعو للقاعده ديال البرودوي سكالير، يعني هادي في الحقيقه جبناها غير من هادي. فوالا فوالا جبناها غير من هاد القاعده هادي اللي ذكرت بها. يعني الا خدينا الكوسينوس هذا شحال تيساوي؟ راه يساوي هذا مقسوم على هاد البرودوي هذا، يعني اكزاكتومون هي هادي. نتوما غادي تحفظ هادي الله يرضي عليكم، كوسينوس ديال لونغل ا بي ا سي راه هو برودوي سكالير ديال ا بي فوا سي على ا بي فوا سي. هذا ما يمكنش ما يتحط للدوفوار وما تتحطش في هادي، ضروري يقول لك محسب ليا كوسينوس ديال واحد لونغل ا بي ا سي وضروري تحسب بهذا الشكل هذا. هنا كون كانت عندنا لونغل شحال كتساوي راه حاجه اخرى، حنا لونغل مازال ما عارفين شحال تساوي، دونك ممكن نستغلو عندنا ديجا حسبنا البرودوي سكالير لقينا 10 جو كخوا الا بغيت تعقل. وي ها هي 10 كنا لقينا 10 هي ا بي سكالير ا سي سي 10 و ا بي كنا شحال لقينا 2 غاسين 3 وبالنسبه ل ا سي شحال لقينا 5 غاسين باردون هنا 2 غاسين 2 هنا 5 غاسين 2 دونك كنشوفو اللي عندنا 2 غاسين 2 فوا 5 غاسين 2 شحال تساوي هادي؟ غتولي عندي 10 sur 2 fois 5 c'est 10 et 10 fois racine 2 fois racine 2 c'est racine 2 au carré c'est 2. donc هاد 10 غتمشي مع 10 غتبقى ليا 1 sur 2. اذا انا حسبت الكوسينوس شحال لقيت 1 sur 2. من بعد يقدر يسولني يقول لي كالكولي مثلا السينوس ديال ا بي ا سي. اون كالكول سينوس ديال ا بي ا سي. دونك في هاد الحاله شنو غادي نديرو؟ هنا عندنا قاعده خصنا نحترموها، السينوس ديال ا بي ا سي يعني لونغل اللي بين ا بي و ا سي شنو تتساوي؟ الله يرضي عليك خصك تكون حافظ هادشي، هي ديتيرمينون، هادشي راه عندنا في الكور، هي ديتيرمينون ديال فيكتور ا بي ا سي على البرودوي ديال ا بي فوا ا سي، يعني لا نورم ديال ا بي اللي هو ا بي ولا نورم ديال فيكتور ا سي اللي هي ا سي. انا كنمشي نعوض، اول حاجه بعدا خصني نحسب بعدا الديتيرمينون نعرف شحال تساوي، اما ا بي فوا ا سي ا بي راه تنعرفوها و ا سي تنعرفوها، غادي نمشيو نحسبوا هاد الديتيرمينون. الديتيرمينون ديال ا بي و ا سي ديال لي دو فيكتور ا بي و ا سي كنديرو كوم سا، كنكتب لي كوردوني ديال ا بي في هاد البلاصه، لي كوردوني ديال ا بي ديجا عندنا هما كنا كتبناهم قبيله، هما فين هما 1 بلس راسين 3 على 3 1 بلس راسين 3 et racine 3 moins 1. بالنسبه لي كوردوني ديال ا سي ديجا عندنا هما 5 moins 5، دونك نجي نكتب هنا 5 ونكتب هنايا moins 5. الطريقه باش تنحسبوا الديتيرمينون تري سامبل، كنضرب هادي في هادي، هاد السامره ما تنديروش انا غير باش نوضح لكم، كنضرب هادشي في هذا دونك تولي عندي moins 5 مضروبه في 1 بلس راسين 3، الضرب راه تبادلي سوا درنا moins 5 هنا ولا هنا تيبقى داكشي صحيح، موان ديال لا ديفيرونس موان كوا موان البرودوي ديال هذا في هذا، دونك موان نصبغ هاد 5 سي ميو مضروبه فاش في راسين 3 moins 1. دابا نحسبو موان 5 فوا 1 سي موان 5 موان 5 فوا سي موان 5 راسين 3 موان 5 راسين 3 بلس 5، هادي تمشي مع هادي اش يبقى ليا؟ هادي لا سامبليفيها سي موان 10 راسين 3. داكوغ فوالا دونك غادي نرجع هنايا، دونك سينوس ديال ا بي سكالير ا سي سي كوا؟ ديتيرمينون غادي نعوضوها سي موان 10 راسين 3 و ا بي سكالير ا سي ديجا كنا عوضنا هنا ا بي سكالير ا سي شحال لقينا، دونك نكتبو هادشي ما فيها باس، دونك 2 راسين 2 فوا 5 راسين 2 et après تولي عندنا موان 10 راسين 3 على 10 فوا راسين 2 فوا راسين 2 سي راسين 2 au carré سي 2، هاد لو 10 غادي تمشي مع هادي، il reste quoi؟ il reste seulement moins racine 3 sur 2. D'accord. من بعد شنو تيقول لي في شي كيسيون ابري؟ تيقول لي déduire on déduit la mesure principale
de l'angle AB AC. تيقول لي يعطيني الميزور ديال هاد لونغل AB AC. فهنا كيفاش غادي نستنتج هنايا؟ هاد AB AC هي اللي شفناها في السينوس وشفناها في الكوسينوس. دونك في الغالب هنا تيقول لي ديدويغ، في الغالب تنشوف لا كيسيون بريسيدون. نذكر أونا شحال لقينا كوسينوس AB AC. انا كنقلب على هاد الميزور ديال هاد لونغل. شحال لقينا الكوسينوس ديال هاد لونغل؟ لقينا 1 sur 2. اي سينوس ا بي اس شحال لقينا هنايا؟ لقينا موان راسين 3 sur 2. دونك شنو هي لونغل اللي كتفيريفي لينا هادشي؟ بالنسبه لواحد الزاويه اللي لونغل ديالها 1 sur 2 عندنا هي بي سور فوالا كوسينوس. دونك سي بي سور 3. غير واش تكون هنا عندنا واحد الموان، اما تكون بي سور 3 فوالا تقدر، لان تنقول الكوسينوس كتساوي 1 على 2. نجربو الكوس ديال بي سور 3 راه كتساوي 1 sur 2، ولكن السينوس ديال بي سور 3 راه تساوي راسين 3 sur 2. مي الا جربنا الكوس ديال موان بي سور 3، كوسينوس ديال موان بي سور 3 راه هي الكوسينوس ديال بي سور 3 هي 1 sur 2، والسينوس ديال موان بي سور 3 راه دونك موان بي سور 3 راه هي اللي تتفيريفي لنا هادشي. اي اون سي كو le cosinus ديال بي سور 3 ou bien ديال موان بي سور 3 راه هي 1 sur 2، لأن الكوسينوس ديال موان بي سور 3 هي الكوسينوس ديال بي سور 3، والكوسينوس ديال بي سور 3 كتساوي 1 sur 2. عندنا قاعدة الكوسينوس ديال موان إكس راه هي الكوسينوس ديال إكس. الكوسينوس راه اون فونكسيون بير، هادي تا هي تحفظ علاقة شفتوها في 5 اني. دونك الكوسينوس ديال موان بي سور 3 راه هي الكوسينوس ديال بي سور 3 سي اكزاكتومون 1 sur 2. كاين عندنا واحد الطابلو شفتوه في التريغونومتري خصو يتحفظ. داكور، نذكركم كاع بيه ما كاينش مشكل. كاين طابلو كوم سا فوالا في اكس، في سينوس اكس، في الكوسينوس اكس، في طونجونت اكس. كاين عندنا زيرو، كاين عندنا بي سور 6، كاين عندنا بي سور 4، كاين عندنا بي سور 3، وكاين عندنا بي سور 2. اذا هادو هنا سينوس عندنا هنا زيرو، هنا عندنا 1 sur 2 راسين 2 sur 2، هنا راسين 3 sur 2، هنا عندنا 1 و تيتقلبو هادو 1 تجي نكتبها هنايا، راسين 3 sur 2 تكتب هنا، راسين 2 sur 2 هادي هنايا، هنا زيرو. وبالنسبة للطونجون تندير السينوس على الكوسينوس، زيرو على 1 سي زيرو، هادي على هادي إلا حسبنا غادي تخرج 1 sur 1 تخرج راسين 3 sur 3، هادي على هادي تخرج 1، هادي على هادي تخرج على فان راسين 3، و 1 على 0 امبوسيبل، هادي ميمكنش. داكوغ، و دايوغ طونجونت راني با ديفيرون بي سور 2. دونك حنا بالنسبة للزاوية اللي تعطينا 1 sur 2 بالنسبة للكوسينوس راه هي بي سور 2. كوسينوس ديال واحد الزاوية كتعطينا 1 sur 2 راه هي. دونك هاد لو طابلو لا خصو يتحفظ مفيش لا. سينو راه يمكن لكم بحال هنا تستعملوا غير كالكولاتريس. كالكولاتريس كاين درت القاعده بالكالكولاتريس هادي باش نعرف هاد الزاويه شحال تتساوي. داكوغ، يكفي غير نشد هاد الزاويه ونمشي في الكالكولات. شنو ندير كوسينوس موان زان راه تلقاوها، دير شيفت ولا تورك على الكوسينوس تخرج لك هادي كوسينوس موان زان ديال 1 sur 2. اون فوا دير هادي تخرج لك اوتوماتيكمون بي سور 3. نتا تبقى تلعب على هاديك بي سور 3. هنا تلقى بي سور 3، هنا ملي دير هادي تلقى موان بي سور 3. دونك غادي تشوف فين غتختار بيناتهم. موان بي سور 3 راه هي اللي تفيريفي لي هاد لي دو ريلاسيون. كوسينوس ديال موان بي سور 3 راه كتعطينا هي كوس ديال بي سور 3 هي 1 sur 2، سينوس ديال موان بي سور 3 راه هي موان سينوس هي موان راسين 3 sur 2. علاش؟ لان السينوس حنا ديال موان اكس شنو تتساوي؟ هي موان سينوس اكس، وبالتالي هنا السينوس ديال سينوس ديال موان بي سور 3 شنو تتساوي؟ راه هي موان سينوس ديال بي سور 3 هي شحال؟ هي موان راسين 3 sur 2. اذا هنايا هاد لونغل هادي راه تتفيريفي لينا هاد لي دو ريلاسيون. دونك هنا نقدروا نستنتجو دونك ا بي ا سي بيان لونغل اللي بين ا بي و ا سي راه اكزاكتومون شنو غادي تساوي؟ غادي تساوي هي موان بي سور 3. تنكتبوها بهاد الطريقه ايكال، كنزيد واحد الشرطه اخرى ثالثه وتندير موان بي سور 3 موديلو دو بي. هنا بويسكو قال لي يعطيني لا ميزور برينسيبال، شي يكون قال لي غير ديدوير لا ميزور ديال لونغل غنجي نكتبها كوم سا. داكوغ، كون قال لي يعطيني غير الميزور يعني يقدر
لا ميزور تنكتبو ديما اون موديلو دو بي. اما الا قال لي ميزور برينسيبال هنا في هاد لوكا كنجي نكتبو غير ايكال وكنحيد هاد موديلو دو بي تنكتب موان بي سور 3. هذا كيتسمى الميزور برينسيبال لان الميزور برينسيبال تيكون كومبري اونتر موان بي اي بي. اي فوالا هادي راه كومبري اونتر موان بي اي بي. Ça y est, très bien. Voilà. Chers élèves, c'est terminé pour cet exercice. تنوعدكم ان شاء الله في هاد لا سومين هادي غادي ندير واحد 5 ou bien 6 حتى جوسكا 10 اكزرسيس في هاد الدرس هذا باش ان شاء الله ما تلقاوش فيه مشكل. هو درس بسيط، خدموا غير لي زيكزرسيس داكوغ. il est très simple وان شاء الله توفقوا في لي دوفوار ديالكم. Merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.